بسم الله الفتاح العليم والصلاة على رسولنا الكريم. صباح الخير البنات، وش راكم؟ لاباس؟ وش احوالكم؟ اليوم جينا ب vlog routine من الصباح لليل. وش احوالكم البنات؟ وش اخباركم؟ صحتكم؟ جمعة مباركة. بديناها من الصباح حنا مع ال ménage، قفلتنا، سيقنا، فيها تسياق، فيها كلش. اليوم بديتها من الصباح وانا نقفض ونمسح في الغبرة ونغسل. كان عندي مسحت الغبرة وسيقت من الفوق وعقبت غير النشاف، ومن تحت سيقت. خرجت نمسح الغبرة، مسح الغبرة حتى انا الغبرة عندي غير البارح اللي مسحتها. دوك نعت لكم les lingettes كيف راهي مسخه، من حاشاكم من الاخر، من الغبار. واش ديروا البنات اليوم؟ ايام البيض، كل يوم صايم. كش ما وجدتوا رمضان؟ كش ما انا الساعة هذه مازال ما درت حتى حاجة. الساعة هذه انا بدينا غير ننظفوا بالشويفرات كوزينه. كش ما شريتو ماعن؟ كش ما نبداو ننظفوا الساعة الديار ومن بعد نخرجوا نشريو حوايج. واش خصنا؟ يعني ما خصنيش بزاف حوايج، يعني ما كانش بزاف، الحمد لله. مانيش ملهوفه، بعد ما مانيش ملهوفه كل عام لازم نشري ماعن ولا نشري. واش خصني هذاك العام و ça y est، صوموه بالصحة والهنا. هذا مكان. هنا قلت لكم كنت نفرز في الصالون، نفرز في الصالون، نسيق. زيدوا البنات واش كش ما درتو les vaccins تاع لولادكم، anti-polio هذيك؟ والله مع الاول كنت متخوفه منها و finalement درتها، ولا غير درتها. وبغيت نسقسيكم، est-ce que دير اعراض؟ هي الاعراض تاعها فيها diarrhée ولا لا؟ لا اللي فات عليها هذا الاخر تقولي وتكتب لي في commentaire. البنات ما تنساوش البنات ديروا لي اشتراك و j'aime، عاونوني، يعني هذا وين بديت، بسم الله. ان شاء الله نكون يعجبوكم فيديوهاتي. حنا رانا لهنا في الصالون، مازلنا نقفلوا في الصالون، يعني ماهيش حاجة كبيرة، بصح نحب كي نعود نتواي حاجة نتوايها مليح. هنايا مسحت الغبرة تاع les fauteuils، لقيتهم مغبرين، هو حالته من الطاقة، راني des fois نحل الطاقة باه تتهوى شوي. ظهرت الغبرة اللي تدخل اكثر من التهويه اللي راهي تدخل. راني نمسح في ال meuble هذا. انصحوني البنات، حابة نهبطو لتحت ونهبط معاه la télé، parce que انا جاية رمضان ما شتيش نقعد طالعه هابطة بزاف عليا. خشتو la télé نتفرجوا بزاف، حابة نحطو في الصالون التحتاني. واش رايكم؟ اعطوني رايكم. هنا فرزت الحوايج هذو. هذا ال service لكم تشوفوا فيه العام اللي فات في رمضان، les derniers jours تاع رمضان، بنت لي الليلة الاخرى تاع رمضان، حطم واحد والله بنت لي 250 ل 300 ولا كان دايرهم promotion طول باطل، بحم باطل فيهم، 6 تاع الاخر تاع الحليب و6 تاع القهوة، وفيهم ثاني les soucoupes تاعهم. Service هاي جاي في ال noir، وانا بكري كنت حابة نشري له، جاني في الطريق جبتو. هذه بنوته تاعي راهي تعاون فيا. زيدوا واش درتو في رمضان؟ كش ما وجدتو؟ كش ما قضيتو؟ كش ما كاين هنا الناس اللي دير الكرتونه تاع رمضان؟ يا درا مليحة الكرتونه تاع توجاد ولا انا ولا غير من جهتي ولا غير نحب واسمو، نحب الحاجة اللي نجيبها ثم ثم، قال نجيب حاجة نخدم بها ça y est. كي نحب نزيد نجيب نشري فرات خي الحوانتهم قدامنا، ما نحبش هذيك تاع الكرتونه ولا. يعني كان ناس يعني يحسن عونهم، لازم تخبي كيما هكا، sinon ما تلقاش روحها. Surtout العائلات الكبار اللي فيهم اسمع عندهم كي نقولوا احنا افراد العائلة عندهم بزاف. احنا الحمد لله انا والزوج وعندي بنتي في عمرها 10 سنين و bébé، ما نحتاجوش بزاف، بالقليل والحمد لله. هاني نعت لكم لهنا في الصالون كيفاه كملتو. انا درت الاخر، قاعدة ندير في du raison، ما حبتش تخدم لوش بيها هنايا. و نتوما ثاني من عاداتكم ديروا البخاره نهار الجمعه؟ إيه، هنايا قاعدة نعتلكم، قلت لكم اللي عنده bébé لازم يدير sac هكا تاع الاخر الدواء، شغل une petite pharmacie، اسمها ديرة من pour enfant ولا pour adulte ولا شغل boîte de secourisme هكا، تكوني في الليل تحكم بنك سخانه تلقاي وش كان. مش لازم حتى تنوضي الزوج وتنوضي تقولي له روح وشري لي و بزاف هكا، كيحسن عونهم حتى هما. هادو قاعدة نعت لكم في les crèmes هاد البنات، Kaliderm، هادو هايلين ولا غير هايلين. كيما هذه تاع l'anti-âge، هذه anti-rides ولا غير تهبل. انا كانوا عندي واحد les rides هكا جايين في عينيا، نقصت لي ولا غير نقصت لي. Surtout خي يقول لك l'anti-rides تبدايها من 25 ans هكا، 25 ans وتروحي. حنا بكري ما نباليوش. هنايا كملت، راني هبطت لتحت كده نغسل حاشاكم ال salle de bain وسيقت ال couloir، لحت فيه شوية ما. انا من النوع اللي ما يحبش ينشف، نحب يلوح الماء direct تنشف سما كون من بعد التسياق. ما نحبش هذيك تاع نقول بلي راني حنشفو زعما حت nettoyer الدار، والله ما يبردش قلبي. ما فهمتش حنا الجزائريات كامل هاك ولا. هنا راني في salle de bain عزكم الله. نحب نقول هذوك اللي يغسلوا l'évier تاعهم، lavabo، enfin lavabo، يحكوهم ب l'Ajax. l'Ajax انا واحد الوقت كان عندي، كنت نحك حتى نجرحته، ما عادش يعطي هذيك la brillance في الاخر. بصح بديت نغسل من ب les brosses هذو العاديين، قدا عنده دوكا واحد 6 سنين هاد لافابو هذا، والله مازال بهذيك la brillance، تقول نتوما هذا وين شريناه. هنايا انا قاعدة نغسل في les escaliers، نحب ندير ménage كبير هكا، au moins كي يعودوا يرجعوا يقراو الواحد يلتا غير يدير الغدا، يخمم في الولاد، هاو يحفظ، هاكم تعرفوا بلا ما نحكي لكم، كامل عندكم ولاد وعن بالكم واش تحس الام وباه فيها غير تعب. نحب ن nettoyer دركا كامل هكا في ال week-end باه تجيني سير الاخر مليحه، نفوت ياما تاع القراية مليحه، تما خمم في الغدا، دير قفط قفاض هذاك الخفيف وكش ما كان قش في ال machine و ça y est. هنا راني نعقب في التنشيفات الاخيرة قرش الاخر، وهكا مازال يتسنى فيا الكوزينه. ايه، وغسلت الفريجيدار، هبطت الحوايج اللي ما فسد طيشتو، وقلت لها كش ما نزيدو نقضيو، خصنا قضية. كش ما شريتو البنات الدجاج هاد الايام تو رخيص على الكيف، ولحق حتى كانوا اخرين يعني قالوا لي لحق ال 15. حنا لهنا في باتنا ولا غير ساعة هذه لحق ال 19، 18، 19. انا والله ما شريت، انا قلت لكم مانيش من النوع اللي ي congeler، كل حاجة تجي في وقتها مليحة. هاني قلت لكم شتو لهنا كيف راني نحكو بال brosse هذيك، ولا غير هايلة، شتي تخلي l'évier، lavabo، اي حاجة تخلي la brillance تبقى. هنايا راني نسيق في الكوزينة، لهنا الفيديو تخلط ما باليش، انايا باين التسيق ويجي الاخر. كنت نحك في la plaque، درت لها ال Force Express، plutôt درت لها Brillex. مولفه نخدم ال Force، المرة هذه جبت ال Brillex مليح خير من ال Force. و la plaque هذه تاعي ثاني راهي عندها حتى هي عندها واحد 5 سنين ولا. ادعيوا لي البنات، اني حابة نخدم كوزينتي، ان شاء الله يسهل يا ربي. عندي بزاف حوايج في الدار حابة نبدلهم، حابة ومع كلش مع الغلا تاع دركا ربي قدرنا وفرات. هذا ما كان. هنايا مسحت الكوزينة، راني قاعدة nettoyer. هي مسحت ال micro-ondes وال four. ما نحبش نمسح ب les produits، نحب نمسح غير نمسح بالشيفون هكا تكون فيها ما نظيف، يكون الحمد لله. وهذا من ماعن نفرح شحال كي نفرح كي يتلموا كيما هكا ويكونوا نظاف. وهذا اللي محطوطة في l'évier كنتم تشوفوا فيها اللي جاية بال coquillage، هذه تحطيها ثم en cas تعودي تغسلي، تعودي طيح الكاس هكا بلا ما تحسي ولا شو، بلا ما يتكسر لك، تنقص بالله تنقص تكسار الماعن. وهذا القلب ليكم. هنا من الفيديوهات ما نباليش بهم تخلطوا normalement بعد الغسيل يجي تشلال. لهنا les vidéos اليوم تخلطوا برك. الدوشه وكي ديما نغسلوه des fois صباح وعشية، ما لازم حاجة اكيدة له دوش والكوزينه هادو لازمين. ايه الفيديوهات اللي تخلطوني. هنايا كنت قاعدة عم بالك غسلت ال faïence تاع الكوزينة، غسلت البيبان اللي جايين من تحتها. هو ما كانش قد تحكي باليد والماء والصابون. راني نحب ندير الكوزينة équipée، وانا من النوع اللي يحب يلوح الماء بزاف ولا غير ما عمباليش، ما انصحوني نتوما. وهنا راني نشف الصالون التحتانيه، ال meuble اللي كنت نحكي لكم عليه الفوقاني هنا وين حابة نهبطو. واش رايكم، est-ce que نهبطو ولا نخليه الفوق؟ حكاية الصالون هذه حكاية جاي وقت ونحكي لكم عليها، يعني بها نحكي لكم على la dalle كيفاه مفاصيه من على الجوي هذوك. وهذه نعقب التنشيفه على كامل الدار. هذه الصالون فوقانيه. الغدا ما صورته لكمش والعشاء كيف كيف، ولا كنت دايرتو في درتو short story ونسيت باه نحطو لهنا مع الفيديو. درت purée سلطة وموندرين والحمد لله، حوايج خفاف. انا كي نتعب في النهار ما نحبش نكسر راسي بزاف. ولا هنا كملت من الكوزينة صاي. هنايا كانت جوية 4 ولا 3 ولا. راني نتفرج في داري كيف راهي نظيفة، ان شاء الله ديما تبقى هكا نظيفة. وباينه كي نكملو فاش نخمو في الدوش. راح درت فيها دوش سخون هايل، ساعتين وانا في الدوش. نحيت الغمة اللي من بعد راح درت العشاء. قلت لكم درت purée وما صورتش ولا غير ما صورتش. ان شاء الله يكون عجبكم فيديو البنات، ديروا لي اشتراك فضلا وليس امرا و j'aime. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو وتصبحون على الف خير.